باش تسهل على روحك الخدمة، télécharger l'application Aramex من store نتاعك، تدخل لها وتنزل على bouton Next 3 مرات. سجل الرقم نتاعك اللي يجيوك عليه les notifications de livraison ويتحصل فيها عليك ال coursier نتاعنا Champion Aramex. وقتها يتبعث لك SMS فيه un code à 4 chiffres، قيدو باش تبدا تستعمل l'application Aramex. كان تحب تبدل اللغة، تمشي لل bouton اللي يلوطا على اليمين في My Account، اختار العربية وتنزل على bouton Change، وهكا l'application تتبدل automatiquement باللغة اللي اخترتها. توا كيف يبدا عندك livraison de colis en cours، Aramex تبعث لك notification، كي تنزل عليها يتحلك ال colis programmé، ومن غادي تنجم تختار عنوان التوصيل. هوني ارامكس تقترح عليك حلين. كان تحب التوصيل يخلط لك في الموقع اللي انت متواجد فيه، ما عليك كان تنزل على ال bouton توصيل الى عنوان. بني الموقع نتاعك وتنزل على bouton تأكيد. Automatiquement l'application تسجل المعلومات اللي سبقت وكتبتهم، وما يقعد لك كان باش تعمر رقم المبنى والطابق وتنزل على حفظ وتكمل تحدد الوقت المتاح للتوصيل. وهكا تكون كملت عملية جدولة الشحنة متاعك بنجاح. في صورة ما تحب تبدل l'adresse de livraison متاعك، نجم تمشي لإعادة الجدولة وتضيف عنوان جديد الفوق في بحث. وكما سبق وقلنا، تعمير المبنى والطابق مهمين باش تسهل عملية التوصيل. اختار الموعد، سجل وتتهنى على ال colis. Aramex Tunisie هي اللي تودك وتسهلها عليك. Aramex Delivery Unlimited.